وهذا هو ال leopard اللي هو النمر، وهو مستلقي هيك على ظهره فارد رجليه. نمر، نمر هذا مرقط، نمر مرقط. لا هذا نمر ارقط. ايوه هذا نايم الحبيب. هذا الناس بتخربط فيه. مستلقي على ظهره. وفي واحد كمان فوق على الشجرة، في واحد فوق، هاي فوق على الشجرة، وهو بحب اصلا يتسلق الاشجار. وهذا كمان في واحد موجود هيك كمان، هي ليش لونه موجود مخصوص زي بس هذا الجميل جدا اللي هو مستلقي، اللي هو الببر، قصدي النمر الارقط او النمر المرقط. هيو فاء، هي وشه هي مبين، وهلا شكله فاء. هاي النمر الارقط. ايوه وهذا هو النمر الارقط اللي هي leopard spotted، leopard. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.